اسمها اكسبانزا ياك، ديال اكس 1 اكس 1 اكنو. هاد اكس 1 اكنو انا خوتي قالوا لي مرض واعر، قتل شحال من واحد، قتل واحد السيد تا هو دربنا هاد الايامات، تا هو قتل الناس بزاف هاد الايامات. هاد المرض قالوا لي مرض واعر. يا ربي يا ربي يا ربي الا كنتي كتسمعني لا تسلط علينا هاد المرض في المغرب، راه عندنا الناس كيصليو الجمعة ديما. اكس 1 اكنو انا خوتي قالوا لي مرض واعر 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 واعر. كيفاش كنحمي راسي من هذا المرض هذا خويا؟ انا كي كنفيق راه مرتي واقفة معايا، نتوما داير معايا الاستجواب راه هي مرتي حدايا. كي كنفيق كنقي بصله وكناكلها، كناكل بصله مرتي ولا لا؟ على الصباح انا كنصح اي واحد ياكل البصله، حيت البصله antibiotique للذات، ماشي مطيشه. البصله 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 antibiotique للذات. كنفيق كنشد البصله كتكرد عليا المدام، كنديرها في طبسيل مع العسل الحر وكنضربها على الريق. هذا هو الدواء ديال هاد المرض اللي كدويو عليه.